دار أمي رحمة دار بحال جميع الديور اللي كتكون في الأحياء الشعبية الهامشية، وهي الدار اللي خلقت وكبرت فيها أنا وخوتي وولاد عمي. دار أمي رحمة ماشي دار عادية، هي وطن بحد ذاته، وطن كنعيشو فيه كاملين وكيقصدوه حتى الناس ديال الحومة. كل واحد فينا في حد ذاته عنده ذكريات وهوية كتشكل هذا الوطن. أمي رحمة مولات الدار هي واحد المرأة عجوزة عاشت في قيتة الاستعمار، وكانت كتخدم عند النصارى من بعد ما تحولت مع باها وامها من البلاد ايام الجفاف اللي كان ضرب المغرب. تحولوا وهي طفله، ومني جاو للمدينه كانوا شراو براكه فين يستقروا بحال جميع العائلات اللي كانت ترحلت في ديك الوقيته من الباديه للمدينه، وهي كتهرب من شبح الموت بالجوع اللي كان كيطاردها. باها اللي هو جدي طبعا كان كيخدم فاش ما كان، ومن بعد غادي يتلاقى مع واحد السيد اللي غادي يجرو يخدم معاه في داكشي ديال الكونطربون. هاد السيد اللي هو طبعا جدي كانوا بجوج كيجيبوا السلعة من سبتة ومليليا للداخل عن طريق البر، وفي ديك الرحلات اللي كانوا كيديروا غادي تعزز العلاقة بيناتهم بجوج وبين العائلتين كذلك. أمي رحمة وجدي السي جلالي اللي من بعد غادي يزوجوهم من يكبروا، وغادي ياخدو تا هما براكة في الكريان وغادي يكملوا بجوج في الخدمة ديال والديهم. أمي رحمة ما كانتش مرا سهلة، أمي رحمة ما كانتش مرا سهلة، كانت مرا ونص. وحتى بابا الجلالي كان رجل شهم، كانوا كيمشيو بجوج يجيبوا السلعة من الشمال رجل على رجل. ومن بعد غادي يبدلوا الحرفة من بعد ما خرج الاستعمار، وما غاديش يبقاو يجيبوا غير الحوايج والمانط حيت ما بقاش فيهم شي ربح منيت، وغادي يبدلوهم بالشراب اللي غادي يولي فيه ربح صحيح شيئا ما. من بعد ما الدولة ديك الوقيته سدات البيران والبيسريات فاش خرجوا النصارى، كانوا كيمشيو بجوج ويجيو بجوج في الطريق، خاصة وأنهم حافظين المرارات والزطاطة وشارين حتى صحاب الوقت. أمي رحمة كانت معروفة بالتحربين والقصوحية ديالها، ومني ولدات عمي المعطي اللي هو البكر عندهم ما بقاش كتمشي، وكانت حتى الوقت بدات كتصاوب عندهم من بعد ما قدروا يرجعوا ديك البراكة القصديرية، دار مبنية بالطوب والسيما واخا في العشوائي، ولكن في ديك الوقيته ولات صالحة للسكن شيئا ما. أمي رحمة غتبقى في الدومين ديال التجارة، غير هو غتبدلو من التجارة ديال الكونطربون بخصوص ديال الشراب لتجارة أخرى في السيكتور ديال التبقالت وسط البرارة، من بعد ما دارت حانوت. وبابا الجلالي بقى بوحدو غادي جاي للشمال، وبداو كيتزادوا عندهم وليدات اخرين بحال الوالد اللي هو الثاني سميتو عبد القادر، وعمي بوشا وعمتي الطو. أمي رحمة ما كانتش مرا عادية، كانت هي الأم والقاضي في الحومة وحتى في الكريان كامل. كانت مرا بألف رجل، كان إلا تخاصم شي حد في السيكتور هي اللي كتصالح، وهي اللي كترد العيالات إلا مشاو غضبانات، وهي اللي كتزوج وكتمشي تخطب، وكانت حتى قابلة كتولد العيالات، وكانت كتغسل حتى العيالات ملي كيموتوا. مشات ايام وجات ايام والحومه ديالنا بدات كتكبر، وبداو البرارك كينقصوا وكيتزاد في بلاصتهم ديور ديال الطوب. بابا الجلالي بدات صحته كتنقص وما بقاش قاد على الخدمه ديال التحمال والكونطربون والطريق لذلك الوالد وعمامي من بعد ما كبروا بداو كيخدموا. فبحال الوالد غادي يدير كروسه كيبيع فيها جافيل، كيدور في الزناقي الشعبيه، ومن العشيه للعشيه كيدي كروسه والحمار الديبو اللي حدا السوق ديال البرارك. عمي بوشا خدم في واحد الفران شعبي، وعمتي طو تزوجت وسكنت في مدينه اخرى، وكتجي هي وليداتها من الصيف للصيف.
عمي بوشتا خدم في واحد الفران شعبي. عمتي تزوجت وسكنت في مدينة أخرى، وكتجي هي وليداتها مرة من الصيف للصيف يدوزو العطلة عندنا. أما عمي المعطي سهل عليه الله وقدر يدخل للصبليون وتزوج بصبليونية واستقر تما، وكيجي مرة في شحال. فايق في الصباح بحال ديما واحد الراس كيقول لي جبد عليه حتى العشية أصلا ما كاين ما يدار، وراس آخر كيقول لي نوض عطا الله ما يدار. عاد واش اللي بحالك باقي كيفكر يصبح ناعس؟ لا قرايه لا صنعه سيده بالبليه. واخا البليه ماشي شي باليه، ولكن البليه ديال طابا اللي ثمنها واخا قليل غير 5 دراهم، ولكن صعيب باش تجبدها في الزمان. جلست وشديت راسي بين يديا وكنفكر كيفاش خاصني نعيش تاني هاد النهار. هاد النهار طويل بلا هدف، واللي بلا رغبه وبلا وجهه. منين غادي نجبد الصرف ثاني بلا مشاكل، وانا يلا خارج من الموتيف ديال الضرب والجرح، وتا الجرح ديال هاد الشده مازال ما برا. ولكن ما يهمش مادام بنادم تشد على الحقره وعلى رزقه وما يمشيش ليه، ماشي مشكل. باقي عاقل في داك النهار اللي ما يتنساش، واللي هو نهار كان بادي عادي بحال جميع النهارات. غادي جوج بلاطوات ديال الحوت وباغي نترزق بهم الله في داك الشهر ديال رمضان. جا عندي ولد نعيمه قال لي خلص الصنف. ولد نعيمه داير فيها هو الشرع ديال الحومه، اللي في الارض ديالو واللي في السماء عنده فيها النص. اللي بغاها ديالو. شي هاد المراره مره كيصرف فيها الفانيد الحشيش السيليسيون الشراب الميميقات ديال المعجون اللي جات ما كيعيفاش. شاد المخزن وشاري السوق. فاش كدور ليه في الخوا وكيعلموه برا انه غتكون شي دوريه كيغيرها وكيولي يتخلص تما كاينه في السويقه في الصنق. بحال الا باغي شي واحد يبدا يبزناز ولا يبني، المهم ديالهم منهم فيهم. هو صراحه كان موقرنا حنا دار امي رحمه، حيت فايت بابا الجيلالي صالح جدو مزيان. ومن غير داكشي بابا الجيلالي معروف في الحومه كامله بالدودي العلالي، كان صعيب. كيقولوا ناس الحومه الدودي كيخاف غير من اللي خلقو، خاصه كان كيمشي ويجي في الليل للسبتهم ليليا وما كيخاف من حتى حاجه. وكانوا كيقولوا ولاد السي بن داود شرفه وصعاب ودرستهم كبيره ما يدريوها مداري. كانوا كيقولوا ولاد السي بن داود راس مالهم زرواتو ما كيخافوا من حد. داك النهار فايق مقدي السليعه، جبت الميكا يلا تفايلت بعد شي كواله ديال السرديل بديت تنشط شويه وتنحرك الدم. توقف عليا سي ولدهم نعيمه، راه ولد امي رحمه في الوسط. قلت سير ولد نعيمه الصباح هذا شوف لك شي دمدومه ولا شي هرقاوي يلا حاطو الكار غمق عليه. اما انا راك نعرفك وكتعرفني مزيان وما عندي مقص ما يدي من الدص. كلمه مني كلمه منو تزيدنا في الهضره مع القطعه والصيام ودمنا حنا ولاد السي بن داود سخون. زديت كيلو ضربتو الراس ديريكت طاح دوده ما يتحركش. جاو خوتو يتجاراو ويتخالط كرعمش. هبط ولد عمي وواحد العشير ولينا 6 من عندهم وحنا 3. زينا شي عصاي وهما جايبين السيوفه. تا هبطت نعيمه كتجري وتغوت، وهي ناري ولاد السي بن داود قتاله بعدو منا ولاد السي بن داود. حيدت الزيف وبدات كتندب وتغوت. داكشي اللي داروا بوكم في شيخي باغيين تكملوه في ولادي. وبدات كترغي وهي ناري قتلوه القتاله. تجمعت الجوقه ودخلوا الفكاكه، جا المخزن عيطوا على لومبيلونس وجمعونا في الصافيط وداونا للكوميساريه. دخلوا شي ناس من الحومه باش نتسامحوا. الساعه ما بغاش يدير تنازل، ضربت فيه عام وخرجت. العام ديال الحبس قراني داكشي اللي ما قريش في السيفيل، وخلاني نعرف بقيمه الحريه والوالدين، خاصه ملي مات بابا الجيلالي اللي كان بونا كاملين وكان عيان.
والفقصه ديال الشده ديالي مسكين زادت على ما بيه، ومسكين الدم والامل امات. من بعد ما خرجت بدلو بزاف ديال الحوايج، ولد نعيمه من تما هز الضربه وزاد. كاين اللي كيقول حرق، كاين اللي كيقول مشى لمدينه اخرى وتاب وتزوج، وكاين اللي كيقول ديك الضربه ديال الكيلو خربقات ليه الدماغ ولا غير داير في الزناقي. باقي عاقل كنت خرجت وهبطت للبلاد، بلاد جدي قيسر ولاد السي بن داود نبدل الجو، ونزور قبر جدي اللي كان شارط عليهم يدفنوه في بلاده قبل ما يموت، يدفنوه في روضة سيدي أحمد بن طالب. هبطت لعند خد جدي عمتي الطول اللي كان سلم بنته عليها بالمعزة ديالها. غير وصلت وشافتني ووقفت بصعوبة وعنقتني، بقات كتبكي. قالت لي كتشبه المرحوم، خليني نشم فيك ريحة ولد بويا وامي، شحال وهي معنقاني وكتبكي. كنت كنضل في الجنانات اللي هي واحد القطعة أرضية فلاحية كتسقى من الماء ديال العين ديال قيسر وعين مول الكرمة. هبطت في الوقيته ديال الحصاد، كنت كنشوف الناس كيفاش كتقاتل مع الوقت على قبل الطرف ديال الخبز، كيفاش ضابطين امورهم ومنظمينها، كينوضوا مع الفجر يفطروا ويمشيو ويحصدوا ويرجعوا حتى العشيه، ونهار السوق كيمشيو يفطروا بالسفنج ويجلسوا يهضروا على البهايم والرحبه، وشنو داير اليوم الثمن ديال الزرع والقطنيه، وشنو داير الخضره والديسير، شحال تقديتي للحيمات. هي الصراحه كانت ايام اللي متنساش، بالخصوص ان عين قيسر فيها واحد الجهه كيصبنوا فيها العيالات، مدرجها حيط كبير على القهوه. هذيك القهوه كانوا كيتباعوا فيها البراد ديال اتاي والخبز فيه الطون، تيت، الصابون، شامبان، المناضه اللي بحال كراوش، لاسيغون، كوكا، فانتا، قهوه معصره بموات بحال فيفتي، ماتينا، ريالتو، طوفيطا، فانيد بحال ماكاو، فانيد ديال البسباس. وكانت فيها طابله ديال البولفازير وبيار وفليبير ولعبه ديال الفيديو. الشخصيه الرئيسيه فيها مسمينو مصطفى، كيكون راكب على واحد الموطور وكيقتل في الاشرار. في جهه الصبانات كتكون عامره بالعيالات ديال الدواور ديال قيسر، كيصبنوا العبانات والمانط والصوفه والبطاطا ديال بوشرويط، وكانوا كيربطوا الحمير والبغال بحال فيكم في كرارس اللي كيجيبوا تحت شجر ديال سالف الروميه اللي كان مزيل العين، هو والصفصاف والنخل. ومني كيسالي وكيجيو الدراري الصغار يتزلقوا فيها، ديك البلاصه اللي كيصبنوا فيها كانوا كيتزلقوا فيها على كرشهم وفرحانين، الضحكات ديالهم كتسمع من بعيد. كنت كنبقى حديم وكتفكر ايام الطفوله ديالنا مني كنا كنديروها في الحمام، خاصه هو اننا كنا كنمشيو ليه غير في المناسبات بحال العيد ورمضان، بحكم انه كان بعيد على الكاريان وحتى الظروف ما كانش كتسمح لنا اننا نمشيو ليه ديما. كانت اجواء اخرى مغايره تماما على المدينه والحومه اللي خلاقيت فيها. كنا في الليل كنتجمعوا في الحانوت ديال الدوار نتكيفوا ونلعبوا الكارطه مع الدراري اللي كنت عزيز عليهم، بالخصوص ديك النوضه اللي فينا حنا ولاد السي بن داود. من بعد رجعت للمدينه وفهمت نسبيا الحياه، وخديت العبره من الناس البلاد اللي هي والله ما قفلتي لا فورتي. عاد زيد داك الموتيف ديال الحبس اللي تلاقيت فيه مع ناس، كاين اللي داخل غير باطل ما داير والو، وكاين اللي دارها ليه الفانيد وجاب بطانه، وكاين اللي السارقه، كله وكيفاش. من بعد هادشي فهمت بان الرجله ماشي هي تعري على ودنيك ودير فيها شرع على الدراوش وتحقر على العيالات والرجال الكبار والدراري الصغار. الرجله ماشي هي تسرق وتبراكي الناس ولا تفتح جوان وتلوح ليها وتخرج تربرب. الرجله ماشي هي تضحك على بنات الناس. الرجله هي تكون راجل وتساطح مع الزمان مباشره وتجبدها من فم العافيه كما داير عمي في خدمته في الفران. شريطه تكون حلالا طيبه. رجعت ولقيت امي رحمه عيات بزاف وصحتها رجعت للور.
حيت من بعد ما مات بابا بقات حازنة عليه وكترد لقلبها، حيت كيما كتقول هو عشرة العمر وعمار الدار. واحد النهار مسكينة غادا توضى باش تصلي تا طاحت، مني هزيناها للسبيطار لقيناها مسكينة ضربها الطونسيون، ومن وراها بمدة قصيرة توفات، وخلات فراغ قاتل عندي. بالخصوص كانت هي اللي كتعتني بيا لأنني أول حفيد في الدار، وكنت بمثابة آخر العنقود عندها. وزادت صدمتها على ما بيا لدرجة حسيت فيها أنني انهاريت من الداخل، والقوة والثقة اللي بديت كنستجمعها من وراء الحبس وموت بابا مشات، وولات الحياة بدون معنى وبدون هدف. وبديت كنطرح شي أسئلة ديك اللحظة، بحال مادام غنموتو بحال بابا وامي، علاش غادي نبقاو نجريو ونلهتو ورا الدنيا؟ وشنو ولاش غنوصلو كاع مني هي اخرتها موت؟ ولكن في الاخير ما عسانا ان نقول من غير انا لله وانا اليه راجعون، ونحن كلنا ميتون فقط ننتظر الدور والساعة. وانا باقي شاد راسي بيديا وكنشوف في الارض وكنفكر، هرس هاد الشروط ديالي الصوت ديال امي كتعيط ليا بلال وبلال. جاوبتها نعم امي انا جاي. خرجت من البيت لقيتها موجده ليا الفطور مسكينه ومسخنه الخبز، وقالت لي انا غدا بالعجينه الفران. الفطور اتاي بحال ديما، وزيت العود وخبيز محطوطين فوق ديك الطاوله الصفراء اللي مغلفه بواحد القلع كاع محروق. جريت الكرسي اللي كان غير باتري مخوي من البلايك والمقاطع اللي عاده كتكون فيه. جلست فطرت بالزربه ورجعت للفراش، زديت الميكا ديال النفحه من تحت المخده وخرجت نمشي عند العشير، ولا الصديق ولا الاخ اللي ما ولداتوش ليا امي ولكن ولداتو ليا الدنيا، جلال. وصلت لتحت الدار، عيطت ليه، طلعت عليا امي السعديه، قلت لي طلع ولدي عنده، ولحت ليا السوارت. طلعت هاني لاباس هو هداك بخير. قال لي نضربوا الموقف الى جاب الله من يداه. فينا وصلنا من حسن الصدف قدنا واحد خونا باغي يطلع واحد فاياجير رانا للطروازيام، تفاهمنا على الثمن وتوكلنا على الله. قضينا الغراض في العشيه، رجعت للدار غسلت، يلا غنجلس حتى سمعت الدقان في الباب. قالت لي امي شوف شكون. حليت الباب، عمي العربي جا من السفر، مشى هو ومرتو اليكسيا وبنتهم ليلى. دخلوا مرحبا، خرجت امي كتسلم عليهم، الوالد تصادف معاهم حتى هو قد تجمعات العائله. هبطت كنجري، تقديت من ديك البركه اللي صورت شي حلوات وجبت حليب. درت الوالده كاسكروط، عطاني الوالد من بعد الكاسكروط جبت شي الحيمات للعشاء. كلشي مزيان. اليكسيا مرات عمي تعلمت العربيه واخا عندها معكله شويه، وبنت عمي العربيه عندها مسرحه. تعشينا ديك الليله ومقشرين. عمي كيعاود لينا على الشقاوه ديالو هو والوالد ايام الطفوله في واحد الاجواء كنا افتقدناها. وفي الصباح عمي قال لي يلا غتمشي معنا للبلاد نزورو بابا فين مدفون. شدينا الطريق وصلنا، قال لي انت هبط ليلى الدور شويه في العين والجنانات وتعرف بلاد جدوده. عمي طلب مني هاد الطلب حيت عادي عندهم في اوروبا ولد مع بنت يتساراو، ماشي بحال المجتمع ديالنا، وحتى هو تايق في بنته. هبطنا وكنعاود ليها على جدنا وعلى البلاد، على العين والشجر والدواوير وعلى كل شيء، وهي كتصنت ليا باهتمام كبير. وكان واحد الجو زوين مع الغروب، والصيف في قيصر شيء اخر. العشيه الهدوء التام وواحد النسيم خفيف، وتزامت الزياره ديالنا مع موسم قيصر للتبوريده. ديتها ركبات على الخيل وتصورات وتفرجات في الصربات، وسمعنا الفاتحه ديال المقدم ديال الصربه وطريقه الالقاء ديالو ليها قدام الجماعه. ملامحه ما كتنساش، واحد الرجل عجوز عليه علامات الوقار، وهو كبه من الشيب. كلامه موزون ومرتب، وقبيله ما كتهش فيه الراس.
سالت ديك الأجواء ولقينا عميتها هو تما معاهم وشدونا للعشاء، لأنه من شي أيام الجماعة ديالنا حنا ولاد السعلال الكرم والجود، وإلا جيتي ما تمشي تتعشى. دازت ديك الليلة وتلك الأيام زاد التعارف بيناتنا كيتوطد، وكتعاود ليا على صحاباتها في إسبانيا والحياة تما كي دايرة والدراسة ديالها والاهتمامات ديالها وشنو باغا تكون في المستقبل. وكنت كنسمع ليها باهتمام وكنشوف ملامحها الأندلسية، وكنت سائل كيفاش عندها هاد الزين وهاد الملامح، العينين زرقين وشعرها صفر وبيضاء. كنقول مع راسي واش هي بحالنا كتاكل تما العدس واللوبيا، واش كيشربوا اتاي وياكلوا الخبز تا هما، ياكلوا الكرعين بالحمص والتقليه، مرقه بطاطا والزيتون، كسكسو باللفت والحم الراس، الرفيسه بالمساخن في شهر 8 مع الجوج. هاد النوع واش كيمشي للحمام بحالنا ولا يقدر يذوب مع الحراره؟ هاد الساعه بان ليا غير انا اللي المشاعر ديالي كتذوب شويه بشويه. واحد اللحظه كنحس بها كتحركني بالجهد. بلال وبلال سبحان الله. نعم انا معك. يا مالك ما كاين باس؟ لا والو، غير سرحت مع الهضره ديالك على اسبانيا والاجواء تما مقارنه معنا هنا. تبسمات واحد التبسيمه في شكال وكانها كانت كتسمع داكشي اللي كنت كنقول بيني وبين نفسي. رجعنا للمدينه من بعد ديك الجوله في الباديه، وقرر عمي يدينا للبحر. هبطنا للبحر ولبسات اللبس باش كيهبطوا هما للبحر، ولأول مره كنحس براسي كنغير على شي وحده. قلت لها لا ما تلبسيش هاد اللبس هذا، بواحد الصوت اللي فيه الحزم والغضب، وعينيا كتنبعت منهم واحد الشراره ديال غتبدلي دوك الحوايج ولا غتشوفي الاخر معايا. السيده تبسمات ومشات بدلات، وهي غادا داخل البحر واحد من دوك صحاب الباراسولات زغبوا الله ومشى بدا كيدير ديك البساله ديالو حتى وقفت عليه. لا سلام على طعام. خلطتو بجوج ديريكتات، مشى يعيط على صحابو وجاو كيتجاراو، ومن الصدف ولاد الحومه ومعاهم جلال تما كانوا مبحرين، تلقيتهم حدايا. تخالطت في البحر مع بدا جاي المخزن تفركتنا كاملين، وهي شافت داكشي وديك الغيره عليها وبدات كتقرب ليا وكتنجذب ليا. لا ربما فيا شي حوايج كود البرارك والتحربين مع الوقت، ومن اصول داوديه عربيه امازيغيه ما كايناش في ولاد الصبليون. رجعنا للدار، مشيت عند جلال سولني عليها، قلت ليه شنو كاين، راه بنت عمي وكذا وكذا. قال لي بوقوصه العون. فنزرت فيه قلبها ضحك. قلت ليه ودي راه وليت كنغير عليها وكنحس في حاجه ما هياش. بدا كيضحك وقال لي الحب هذاك. قلت ليه شنو ندير؟ قال لي زعما وفاتحه في الموضوع وراه الوريقات هذوك، وما تنسانيش الا مشيتي صوفيني صافي. يكون هاني. بقينا خالقين ضحك وتفكرنا المطايفه والتخلاط اللي خلطنا خويا. المهم رجعت للدار، طلعت للسطح وجات عندي كيما ديما، لانني هو العين والاذن اللي كتعرف بها المغرب والعائله، بحكم انها اول مره كتجي للمغرب. وحنا كنهضروا في شلا حوايج سكت وتفكرت هضره جلال وانا نزع. تلعثمت في الهضره وارتبكت في الاول، لانها المره الاولى اللي غنقدر نحس بهذا الشيء ونشرحه لشي وحده. شديتها من يدها وصارحتها بانني وليت كنبغيها وانني ما بقيتش قادر نعيش بلا بها. تبسمات وهبطات كتجري مع الدروج، وانا بقيت متصمر في بلاصتي ما عارف ما ندير، نهبط ولا نبقى ولا شنو ندير. بقيت كنطل من السطح على الشارع وكنشوف السماء، وفي خاطري كنعاير راسي واش نتا حمار ولا شنو، وإلا كانت هي دايرك بحال خوها اللي ما عندهاش، وإلا كان عندهم هما عادي علاقة صداقة بين ولد وبنت، وإلا كانت دايرك في بلاصة فرد من العائلة، وأصلا واش مقامك من مقامها. وأنا كنوبخ في راسي حتى كنحس بيد كتحط عليا، كتحط على كتفي بلطف. درت لقيتها هي وهي تعنقني، وانا من الصدمه بقيت مفيكسي ما تحركتش.
بقينا ساكتين ما هضرناش لمده، ومن بعد اعترفت لي بالاعجاب ديالها ليا والمواقف الرجوليه اللي درت في البحر وفشحال من حاجه. ومن بعد سمعت صوت امي كتعيطينا نتعشاو. الغد ليه كيصدم مع عمي انه عيطوا ليه الخدمه وخاصو يمشي في نفس النهار. الله اكبر، بقيت كنشوف فيها وعينيها عامرين دموع. توادعنا ومشاو. خرجت من الدار قالت لي ما نقدرش نعيش بلا بيك، وغنطفي التليفون على قبل الطياره حتى نوصل. انا في داك الصباح ما بقيتش عارف انا فين ولا شكون انا ولا فين غادي ولا حتى في اين نهار. مشيت بلا تفكير عند عشيري جلال، مع دخلت البيت تفرقعت بالبكا. ربما راجل ما خصوش يبكي في ثقافتنا، ولكن رجل يتحمل الكثير. لكن اول حب في حياته، وبالخصوص يلاه بدا كيتشافى من فاجعة موت جدو وجداه ومدوز الحبس، وهو اصلا تالف يلاه كيحاول يلقى راسو. ومع فترة المراهقة كان البكاء هو بداية البحث على شي حاجة نتنفس بها من هاد تقول لي عندي في صدري. بقيت كنبكي وجاري كيقول لي مالك بلال، مالك صاحبي. شي نص ساعة وانا كنبكي ما كنهضرش، حتى ترخفت شوية عاد قلت ليه شنو كاين. عنقني وقال لي هاني يا صاحبي سهلة، غادي تضربها بشي حرقة وتلحق عليها وهانتا النمرة راه عندك باش تواصل حتى تلاقى. في ديك اللحظة كنت محتاج لأي أمل نتشبت بيه باش نبقى على قيد الحياة، بحال شي غريق باغي يتشبت ولو غير برجل ديال عوة في البحر باش يتنقذ. المهم بقى عليا في الحلول وقال لي شوف، غادي نحاولوا نوجدوا الصرف باش تقضي الغرض وخاصك تشوف شي حراك. هنا وانا تفكر الدراري في البلاد كانوا كيهضروا على الحريق وعلى شي واحد كيحرك تما، وقراب تمشي شي مجموعه فيهم منهم دراري كنجلس معاهم. قلت لي صافي كاين الحراك. قلت ليه تهلا غنمشي نشوف الوالده الا عندها شي بركه تشوف منين ديباني معايا الوقت. قال لي تسنى ناض الماريو جبد لي 5000 درهم. قال لي كنت باغي نمشي نخطب رباب لكن انت الاول وحنا خوت. وهنا جلال غيعطيني خيط ديال الامل باش نتشبت بالحلم. عنقته وقلت ليه والله ما نسالك هاد الخير. مشيت للدار خبيت دوك الفلوس وما بغيت نقول للوالده حتى شي حاجه بالخصوص يلا مشاو وبقيت في الدار ما خرجتش. كنت نتسنى المكالمه ولا شي ميساج من عند ليلى. كان الوقت طويل بزاف والثانيه بعام وبديت كنشك تكون طرات ليهم شي حاجه. حتى صونا التليفون جاوبتها مع الو تفرقعت بالبكا وما كتهضرش غير كتبكي ومخنوق. حتى النفس كتطلع وتهبط بالزز، وانا كنحاول نبردها بشويه بشويه حتى تكالمات. قلت لها انني مستعد نضحي بحياتي على قبلها وغادي نحرق ونجي لعندها. عاد رجعت للصواب ديالها في الاول وتحمسات، ولكن شويه بدات كتبكي ثاني. قالت لي غادي تقدر تغرق وتموت. قلت لها لا ما تخافيش، اللي دار الله هي اللي غتكون. وبدينا كنخطو وقالت لي غادي نبدا نخدم مع القرايه باش نجمع شي شويه ونعاونك باش تحرق. قلت لها اوكي. هبطت للبلاد عند الدراري وسولتهم على الحريق شنو المطلوب وكيفاش شحال خاص ديال الفلوس. قالوا لي كيمشيو ب2 المليون ونص. سولتهم الا كاين شي خدمه معاهم نجمع منها شي بركه. قالوا لي موجود، كاين الخدمه في خيز فيها تماره ولكن فيها الفلوس ما بين 4000 5000 ريال النهار، انت وجهدك. 1 مليون و 200 الف. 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 1 مليون و 200 ال
مشيت بديت معاهم الخدمة في الأول، تحربين ديال المدينة وديك النزوقية ما نفعتني بوالو، مع تمارها ديالهم ظهري كنحس بيه غيتقسم. وفي كل مرة كنعيا كنتفكر ليلى وكنقاوم باش نوصل لعندها، ما يهمش. كانت هي المحفز ليا، خاصة ملي كنهضروا في التليفون وكتقول لي راه كتكافح حتى هي ومقاتله وقربات تجمع مليون، وتا انا قربت نوصل للمليون، وجا الله يكثر خير وعطاني 100,000، يعني ما بقى قد ما فات. من بعد شهر ونص قدرت نجمع 1,040,000 ريال، وهي قدرت تجمع مليون. ومع الامانه الاخرى ديال جلال ولات 2,140,000. والموعد ديال الحرقه كيقرب. طلعت للدار توادعت معاهم، امي سخفتني قلت لها راه غنحرق، ولكن من بعد قالت لي ولدي البلاد ما عطاتكش، سير قلب على راسك. با كان حزين وقال لي كون راجل والله يسهل عليك. توادعت مع جلال وام السعديه وهبطت للبلاد. قلت ليلى غنطفي التليفون حتى نوصل على ود الريزو ما كاينش ويبقى شاد الشهر. جا موعد الرحله اللي كان بالليل باش ما يشوفناش المقصد. صلينا وشهدنا وطلعنا للفلوكه ديما راس السي الرئيس. من بعد ما تاكدنا من الجيليات والماء والمازوط كل شيء مزيان وتوكلنا على الله. كان الجو هادي وزوين، نجوم في السماء واحد النسيم خفيف. ولي لحظه بدا كيتقلب الجو وبدا الضبابه، حتى ما بقيناش كنشوفوا شي حاجه قريبه لينا. السي الرئيس ضربوا القرد، تلف لينا في البحر وسكتها. تخالطت علينا المشاعر ديال الهروب للضفه الاخرى بحثا عن الامل وحياه جديده وواقع اجمل، مع مشاعر الخوف من المجهول والضياع. وعاد سؤال الموت وكلنا زائلون في راسك. الرئيس قال لنا غير صبروا وطلبوا الله على ما تحيد بابا. بدينا كندعو الله ونشاهدوا ونكبروا. وواحد اللحظة تفكرت بابا وتفكرت أمي رحمة وتفكرت ولد عيشة والحبس. تفكرت فاش هبطت القيسر وأول مرة تفكرت ليلى وديك اللحظات. وتفكرت الكاريان والسقايا والدراري ديال الطفولة. طلع النهار والضبابة تحيدت والرئيس ما قشع والو. بقينا على ديك الحالة 3 أيام، والمنى قربات تقاضى والما قل، والو فين ما شفتي لا طير يطير ولا وحش يسير. زرقت البحر على سرح العين، الحرارة من الفوق ولينا في مواجهة مباشرة مع الموت. وليت كنفكر غير في كيفاش غادي نلقى وجه الله وانا عامر مع راسي بحال الضربة اللي ضربت ولد عيشة. بدات الشمس كتغرب وكلنا فقدنا الامل اننا غنخرجوا حتى جا الفرج من عند الله. جات عندنا لامارين ديال الصبليون وتنقدنا. ومن بعد ما خرجنا ودوك الناس داونا وتهلاو فينا وكلينا ودوشنا ودوزو لينا، شارجينا التليفونات وشعلنا، حتى كنتفاجئوا انهم دارونا متنا وبناو الخزين وتعزوا فينا. ولكن صراحة رحنا متنا وعاود حيينا من جديد. وباش تولد من جديد في اوروبا خاص يموت فيك اي حاجه من الوطن الاصلي ديالك باش تقدر تتاقلم. واصلا حنا كنا اموات في الوطن ديالنا، وطن اللي ما قادرش يوفر لنا حتى حياه كريمه، وطن اللي الحقوق ديالك في اوطان اخرى بحال الشغل والسكن والصحه والتعليم فيه هو غير احلام. اصلا الوطن هو فين غادي تقدر تعيش فيه كيحترمك كإنسان، ماشي تعيش فيه في الهامش وكأنك مرفوض منه. صونيت الدار وصونيت الجلال، هضرنا وسولتو على فين وصل مع رباب. قال لي مزيان، وقال لي ولا كيخدم في المارشي والامور غادا مزيان، قطع الكاله ولا كيتريني. فرحت لي بالخصوص ملي قال لي بدا كيجهز للعرس. خرجنا من الخيريه مني دوزنا واحد المده محدده، وطيله ديك المده كنهضر انا وليلى.
على كيفاش غنتلاقاو وفين غنسكنوا. قالت لي انا عندي 18 عام وفي اوروبا عندي كامل الصلاحيات ندير اللي بغيت، وبحكم انني مسلم ما غاديش نقدر ندير شي حاجه معاها حتى نتزوج باش ما نطيحش معصيه مع الله. واخا كبرت ولد البرارك والكاريان والتحربين والمطايفات، ولكن ما كاين غير الموت والله. سولتها على واش كاين شي جوامع قرابين تما، قالت لي كاين. تلاقيت انا وياها اول مره تقريبا من بعد 4 ديال الشهور، من بعد ما مت وحييت انا قبلها، ومن بعد ما ضحات قريتها باش تعاوني نوصل لعندها، وكرات وقاده الدار. تلاقينا وكلنا امل من بعد عناق طويل، وهي كتبكي من الفرحه. سولتها على الجامع، مشينا ليه غتكون الصدمه. ولد عيشه هو المؤذن اللي مع الفقيه، دار اللحيه وتاب، وشافني وبقى ساهي وجا عنقني وطلبنا السماحه من بعضياتنا، وكثيرة باغي نتزوجوا ولو غير بالفاتحه. جا الفقيه وقضينا الغرض ومشينا بحالنا للدار. ولد عيشه عاونني في انني نلقى خدمه في واحد لوطيل، وبدات رحله الكفاح. دازت مده وليله قررت نمشيو لعند عمي وامها، وكنت متخوف من هذه الخطوه، وفي الاخير مشينا. عمي تصدم فاش شافنا بجوج، ومن بعد مني قلت ليه راه شنو كاين وشنو داز عليا وعليها، ضحك وهز راسو وشاف اليكسيا وضحكات حتى هي. قال لينا حتى هما كافحوا على ود بعضياتهم باش بقاو مجموعين وباش وصلوا لهذا الشيء اللي هما فيه. وغادي يزيد يفرح مني عرفنا مشينا لعند الفقيه وتزوجنا زواج اسلامي. وقال لي دابا ارتاحيت عليها حيت خدات مسلم وود خويا وراجل اللي عارف قيمتها. بدات رحله الكفاح الحقيقيه في انني نحقق ذاتي ونحقق داكشي اللي خاص باسره. بديت كنخدم وكنزيد تطويع باش نحيد الكريدي، ونصيفط الوالده والوالد، وقلت للوالد حبس من خدمه البيع ديال الجافيل والشمس كتحرق فيك. وليت كنصيفط حتى لعمي مسكين وقلت ليه حبس من العافيه ديال الفران وارتاح ليك بارك عليك. صيفط الجلال مليون 5000 درهم ديالو و5000 درهم عوين على الزواج، وفرح مسكين بزاف. كنت ديما كنتواصل معاه بشكل يومي تقريبا. كيبقى يعاود لي على الخطيبه ديالو وكيفاش كيوجدوا. مره كيعطيني نهضر مع امي السعديه اللي كانت كتبقى تدعي معايا في الخدمه. تعرفت بالمعقول والثقه، ومولوطيل عجبو السيرفيس ديالي، خاصه مني بديت كنتعلم الاسبانيه، وقرر يجازيني ويزيدني في الصالير. وانا جاي داك النهار فرحان بهاد الزياده، حتى زادت ليلى من فرحتي من بعد ما فاجاتني بالحمل ديالها. تما حسيت براسي بحال غادي نعاود نبعث من جديد، غادي نعاود نتولد مره اخرى. ما فهمتش داك الاحساس كيفاش غادي نوصلوا لكم. لدرجه عنقتها هي كتبكي بالفرحه وانا ساكت وفي شرود، حيت غادي يكون هذا المولود ثمره حبنا اللي تقاتلنا عليه. صونيت العائله كامله قلت عليها داك النهار، وما قداتني فرحه. لا انا لا ليلى، جا عندنا عمي واليكسيا من سمعوا الخبر. كانت من بين اجمل الايام اللي شحال ما عشتها في حياتي. واخيرا غادي يولي عندي هدف اسمى في الحياه، وهو نكون اب، نكون مسؤول حقيقي على طفل او طفله. ماشي مشكل، خاصني نولي نتعامل حتى انا بحال الاباء، خاصني نولي ثقيل في هضرتي ومعاملتي، خاص تولي عندي كاريزما وشخصيه قياديه، خاصني نحيد الكاله، خاصني نوفر جو ملائم لهذا القادم الجديد، خاصني نولي قدوه صالحه ليه. صونيت الجلال وقلتها ليه وفرح مسكين، وقال لي تا هو الامور كتحسن عنده، ولا في المارشي كابابل، ودخل سوق راسو ولا لاصال الجامع للدار. وحتى الحريفيه والكليان بالمعقول اللي فيه ولاو كيعيطوا ليه غير هو يبيع ويشري معاهم. هادشي غادي يدير لي اعداء، خاصه دوك اللي ما كيصفيوش وكيشفروا الميزان، ولا كيردوا الصرف ناقص، ولا اللي كيبيعوا السلعه المغشوشه. وفي واحد النهار في مارشي كان واحد من الحريفيه مخدم معاه شي شمكار كيضرب الميزان، حصلوه وجرى عليه.
وعيط على جلال يخدم معاه. خونا مرضاش وحقد عليه واحد الليله، عرق فاني مزيان وتسنى جلال في الطريق اللي كيمشي منها مني كيخرج من الفجر للمارشي، ودق فيه جنويه وبطايح تما مسكين حتى نزف. من بعد ما لقاوه الناس طايح وياه وما يعيطوا لومبيلونس لكن تعطلات وفات الفوت. ومني كان كيموت كان كيشهد وكيقول لهم قولوا لهم المسامحه. في الصباح من الطبيعي انا ما كنفتحش الانترنت باش ما نشوفش شي حاجه اللي تعكر لي المزاج ديالي، باش نمشي ناشط الخدمه ونزيد نعطي فيها اكثر ونبقى ايجابي. مشيت بحال جميع الايام العاديه للعمل، داز يوم عادي. في العشيه رجعت للدار، فتحت الفيسبوك حتى لقيت صوره جلال بارطاجين هاد الدراري ديال الدرب وكاتبين على إنا لله وإنا إليه راجعون. ويلي شات دخلت الكومونتيرات، سولت واحد ولد الدرب قال لي قتلو شي واحد في الطريق ديال المارش، ضربو بموس القلب ومات، جاه نزيف وتعطلات عليه لومبيلونس. ويلي شنو كتقول اصاحبي؟ واش جلال ويلي مأكد؟ واش جلال ديالنا صاحبي؟ ما يمكنش. صونيت ليه في التليفون ديالو طافي، صونيت لمي في البلاد لقيت صوتها بحوح وكتبكي، قلت لي جلال الله يرحمه مسكين. التليفون طاح من يدي وبقيت مكوانسي في بلاصتي وليلة كتحرك فيا حتى ضربتني بالما الوجهي. ما هضرتش بقيت ساكت. داز شريط حياتي كامل وانا وياه من وقت الطفوله، من كنا كنهبطوا للشعبه نلعبوا ولا كنمشيو للثواني نسرقوا الكرموس اللي في طريق البحر. تفكرت الحديد اللي كنا كنجمعوا نبيعوه ونمشيو للسيبير ولا البلاي. تفكرت التعلاق في الكاميوات وتفكرت البحر. تفكرت ايامات الكره ديني فريشه على الطرومبيه. تفكرت ايامات المدرسه الابتدائي الاعدادي الثانوي. تفكرت ايامات الخدمه والبريكولات. تفكرت المطايفات. تفكرت الكاله المعجون الشراب. تفكرت اول مره تصاحبنا مع جوج صحابات وحنا ما كنعرفوش. تفكرت كل شيء. تفكرت 5000 درهم اللي صبق راسو عليا انا وعطاها ليا. بديت كنبكي نهاريت وطحت على ركابيه وليلى اول مره شافتني بكى، خاصه وانها حامله. بديت نبكي بشكل هستيري وانا نوعب مساله الحمل. هي خافت مسكينه وتراجعت للخلف وعنقتها، قلت لي كرشي كضرني وتزيرت. ديت للسبيطار في الليل وانا في ديك الحاله اللي يرثى لها. قال لنا الطبيب عندكم وليد غير بحال خاف حيت الام ديالو تخلعت ولا شي حاجه، ياك ما كاين باس. كيسحب ليهم ضربتها، خاصه شافوني في ديك الحاله دابل وعيني حمرين وهما في اوروبا على العكس منا حنايا في مساله حقوق المراه. قلت لهم ليلى راه مات ليه صديق الطفوله ديالو من جراء الصدمه، بقى كيبكي بشكل هستيري وهي خافت عليا. جابوا لي طبيب نفساني بقى كيهضر معايا باش نترخف وانا انفجرت بالبكا بحال شي طفل صغير. تركاتو الام ديالو في ملجأ ومشات. عطاوني شي مهدئات، عاد ترخفت شويه وبردت وغير تحت تاثير التخدير. خرجت من تما ووصلت ليلى للدار وكان الفجر قريب. مشيت للجامع بقيت كنصلي وكنبكي وكنطلب الله مع جلال الله يرحمه. ومني ساليت جا عندي ولد عيشه عزاني مسكين وقال لي شفتها في الفيسبوك بقى كيهضر معايا على الموت وحنا كلنا ضيوف والموت ضروري والله يحسن العاقبه ديالنا والله يرحم خونا جلال وإنا لله وإنا إليه راجعون. من بعد بردت لأنها مشيئة الله ولله ما أعطى ولله ما أخذ. خرجت ومشيت بحالي للدار وما نعش. ديك الليلة كنفكر في جلال وكنفكر في ليلى واللي فكرتها. خاصني ما نبينش الحزن على قبل ولدنا وفكرت أكثر في هضرة ولد عيشة. الصباح مشيت للخدمة وحاولت ننسى ولا نتناسى حتى تولد ليلى عاد نهضر.
ونعزي. دازت مدة الحمل وولدت ليلى ولدنا اللي سميتو دون تردد جلال. وهي ما عارضتنيش، خديتكم نجي في الصيف وهبطنا للمغرب مباشرة لعند أم السعدية. مع صونيت طلعت عليا وحطت كتجري مع الدروج. حلت الباب وقالت لي فين هو خوك، فين هو صاحبك، مالك ما جبتيش معاك، فين خليتيه، ياك ما كنتوش كتفارقوا، مالك اليوم جيتي بلا بيه، تخليتي عليه. وعنقتني وكتبكي وكتقول بالجد ولدي كبيتي وكي راك في ديك الدار، واش واكل وليدي واش مغطي. وانا ما كنهضرش غير كنبكي وساكت. تجمعوا ناس الحومه وعزوني كاملين وصبروا امي السعديه. طلعناها للدار، اديت معاه الواجب بشي بركه ومشيت للروضه. كانت المغرب قريبه، وصلني واحد الصديق للقبر ومشى. مع وصلت ما شعرش تحت على القبر وعنقته وبقيت كنبكي وهضر مع القبر. ياك اخويا جلال، ياك خويتي بيا مشيتي وخليتيني، كنتي تسنى غير تنجي ونشوفك. 5 سنين ما شفتك وزدتي وخليتيني. انا هربت عليك غير في الدنيا ورجعت، وانت هربتي عليا الاخره. وجلال واخوي وولد ميمتي. بقيت كنبكي حتى مشى الصوت، حتى فشلت. بقيت كندوي معاه في صمت. كان الليل طاح وحتى وقف عليا الحارس ومع صاحبه. اش كدير الشريف، اش كدير هنا؟ ضربوا عليا بالبيل على وجهي. اهلا بلال، على سلامتك اخويا والبركه في راسك من جيت صاحبك. انا بصوت مبحوح تبادلت معاهم الهضره وقالوا لي راه ما عرفونيش في الاول والروضه خسرات. ولاو كيجيو العائلات يدفنوا السحور، ولاو كيجيو شي قوم هنا يجبدوا الجثث يمارسوا عليهم الرذيله. كاين حتى اللي كيجيب حتى الاحياء يزني معاهم فوق القبور. الحارس كان رجل طيب ونية شويه، كان سمر كيلسلس في الهضره ديالو وكان فيه الضحك. كان تقريبا شرف شويه على كيما خليته قبل ما نمشي. وكان فعلا نموذج للانسان اللي عارف الدنيا باش مقوفله، وعارف باللي ما فيهاش الامال، وعارف باننا كلنا ضياف. حيت كيفاش لا هو كان كيحفر ديما القبور ويدفن الموتى. من بعد ما نط وعطيتو شي بركه بقى كيدعي معايا ومشيت بحالي. رجعت شفت امي وبا وعمي ومرتو. من بعد ما دازت ديك فتره الحزن الاولى فرحوا بجلال ولدي وختنتو عندهم ودرت صداقه. وانا تما تجاب لهم المقدم قرار بالهدم، لان الدار مبنيه بناء عشوائي من جهه ومن جهه اخرى فوق ارض الحبوس ديال الدوله. وعطاهم هو وعمي بقعه بجوج كتعويض فيها شي 80 متر، والافراغ من هنا ل3 اشهر. تكلفت بالبناء ديال الدار كامله من الفوق حتى لتحت بنفس النسخه ديال دار امي رحمه الاولى وبشكل قانوني وارض متيسره. ودرت لهم الكليمه في كل طبقه وجعلتها دار صالحه للسكن. وقلت لبا امي اللي قصد الدار هي كل ما تردوش كما كانت امي رحمه وبابا دايرين. قال لي با نعل الشيطان ولدي، جداك خلات لينا بركه ديال الصداقه، وجدك خلى لينا الجود ديال ولاد السي علال ولاد السي بن داود. وقال لي جدودنا الوالا قالوا الجود من الجدود. ودعتهم ومشيت في الاخر ديال الصيف، وبديت في الاجراءات ديال ندفع لهم الاوراق باش يجيو عندي. الوالد والوالده وعمي ومرتو وحتى امي السعديه خرجوا لهم الفيزات من بعد ما وليت المدير ديال لوطيل وشريت سكنه اخرى. وتزاد عندنا انا وليلى 2 وليدات توام، واحد سميتو البشير وواحد سميتو عبد الرحيم. مني جاو عندي صيفطتهم ديريكت للحج ورجعوا بقاو معايا شي مده قصيره وهبطوا للمغرب، ولاو كيمشيو ويجيو
ولادي دخلتهم القرآن ب3 باش يمشيو على خطى جدهم محمد بن داود اللي كان فقيه وكان عنده 12 ولد قبل ما يجي القيصر ويرجع لغرب العنان بتادلة. ومن ولاده استقر في قيصر عبد العزيز وولده محمد الصغير بوليد الصغير وعامر بن نواحي بن مسكين. إلا وصلتي حتى لهنا وعجبتك القصة ما تنساش دير معك ابوني باش نكبروا العائلة. وإلا عندك شي قصة ولا شي فكرة على قصة باغي تنشرها مرحبا بك.